هو غير انت الكاتله وانت الدافنه. يم يا ريتك لو دافنه، يا ريتك لو دافنه، حاطه بالثلاجه 7 ايام على السديه برا الثلاجه، وراح تسوي له قبر وتحطه بالثلاجه. تخاف تتحسب، تخاف يريدون يسوون يعيدون التشريح من جده وجديد. لك هاي الكلاوات مصطفى بزوني، اقصد مصطفى سند، ما ادري شو اسمك. المهم، فاللي صار، بس لحظة ابويا. اللي صار، شيخ عشيرة مرتشي، تمام، وأب عفطي من الآخر، أب عفطي وشيخ عشيرة مرتشي ووادم غبية، وادم تخوفت لو فتحت حلقك تنشال. منين؟ من قبل شيخ العشيرة اللي ارتشى بجي كلاس وغير الجي كلاس، تمام؟ فذول تخوفوا وقال لك اذا انا شيخ عشيرتي طبق ضدي، تريدني ما انشال؟ يا حط لازم يقول لك تحددنا احنا وعوائلنا. ولك اني اليوم اذا اروح بني ادم راحت قدامي، ولك ايش فائدة العيشة؟ ايش فائدة تكمل حياتي وانا ضميري مأنبني على هالعيشة هاي؟ ولك اموت شامخ ولا اعيش عار. هاي تركيه هنا، تركيه هنا. بس عرفت ليش من اقول لكم انا رجال اكثر منكم؟ شفتني؟ انا اليوم لو كنت شاهدة 1%، واحد على بزونة شلون ماتت، والله لو على الرقبة، لو يحطون هنا على الرقبة يقول لي لا تحكين الحقيقة، تمام؟ أقول له لا والله خرع عليك وخرع على الرقبة وخرع على روحي إذا أني شفت حد يموت قدامي واسكت له. بس الإنسانية ماتت. ولكم أنا دا أقول لكم يعني بالكومنتات ولد بلدي يسقطون بنت بلدهم. ايش تترجي؟ ايش تترجوا على هالغيرة هاي؟ يا غيرة هاي، يا غيرة. كلامي باعصهم انه اقول له انت طلعت من مرة ورضعت من مرة وكبرت على ايد مرة وتتزوج من مرة، ولو ردت تتحول للمرة. ويقول لي لا ما اني انت ماكو. لا حبيبي استقر، ابشرك التكنولوجيا قامت تخلي النسوان تخلف من دون زلم، من دون زلم. بس انت لو تموت حتى من تتحول مرة ما يصير عندك رحم، تمكيج وتشد سيليكونات يبقى ما عندك رحم. دوك.